السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين المشاهدين، عواشركم مبروكة بالصحة والسلامة وبالهنا وراحة البال، وربي يحفظكم ويسر لكم الأمور. كيف ما كتشاهدوا خوتي المشاهدين، اليوم راح مخرجين كوثر. كيف ما كتعرفوها هذا العيد هذا ما مشينا حتى بلاصة، لأن الوالدين تجمعوا عندي في الدار والخوت والخواتات. واليوم الأخت ديالي قالت لك ضروري ما غادي نخرج الوليدات. كوثر وابراهيم فرقناهم، درنا لهم النوبة، مرة كوثر ومرة ابراهيم. غادي نديوهم la piscine يتبردوا. كيف ما كتعرفوا المنطقة ديالنا كاين واحد الحرارة، والحمد لله والشكر لله على كل حال. الله يبرد علينا يا ربي. دابا ان شاء الله يا خوتي المشاهدين داينهم لسيدي حرازم. سيدي حرازم الاخت ديالي دايه ولدها ودايه كوثر، غادي يفوجوا هذا النهار ان شاء الله. ابراهيم السيمانة الجاية ان شاء الله. راكم عارفين الظروف ديال ابراهيم وكوثر، المشكل ديال المرض ديالهم ما نقدرش نديهم بجوج بيهم، لان صعيب بزاف بزاف تديهم، لان المرض ديالهم وصحتهم ما كتسمحش ليهم. والحمد لله والشكر لله على كل حال. كنا مواعدين كوثر غادي نخرجوها ضروري في هذا العيد وفي هذه الايام. والله يحفظكم والله ينصركم. وهانتوما شادين معنا الطريق، ودعيو مع اختكم امال، دعيو معها ربي يرزقها الصبر على هذه المسؤولية. خصك تخرجي الوليدات، خصك تقادي ليهم المسائل ديالهم، خصك تمشي للطبيب، خصك تجي من الطبيب. مرا ديال الدار ومرا ديال الزنقة، ضروري خاصك تكافحي باش هاد الوليدات بالنقص، ما يحسوش بالملل وما يحسوش بالنقص. المهم غير كندخلوا عليهم شوية الفرحة والسرور. راه صعيب يكون عندك وليدات من ذوي الاحتياجات الخاصة وعندهم مرض مزمن، خصوص كوثر النفسية ديالها مرضت بزاف بزاف. اخوتي المشاهدين مرضت ليها النفسية ديالها، راكم عارفين دابا راها في سن المراهقة. والله يفاجئها عليا وعليكم وعلى المسلمين جميعا، والله يفتح علينا وعليكم بيبان الخير. وهذا ما كان دايرين الصماطين دايرين كلشي تدراري تبرا كوثر. عندي غير واحد اللقطة ديال هاد message variable. ايوا كملي اختي امال. ايوا الحمد لله اختي من عندك هادشي اللي كاين، دعيو معنا غير بالصبر. كاين شوية هذا باغي. احنا واخا تاخرنا غير كنديروا الخاطر الكوثر وصافي، راه حنا تعطلنا في النهار ولكن الانسان راكم عارفين بهذا الصهد. انا نهضروا مع كوثر شوية. كوثر حبيبه في غادية امين، حيد انت ماما، حيد خلينا نديرو كوثر. السلام عليكم. شو كوثر غتبان في التلفازه امين، كوثر غتبان في التلفازه عين حبيبه خلينا نصورها. السلام عليكم. غتبان في الزنقة. انت غادية في الطريق. السلام عليكم. العزاز كيف حالكم؟ لاباس؟ كيف مع الصحة؟ شو كنتمنى الله تكونوا كاملين على خير وبخير، في احسن الاحوال، في احسن الظروف. حبيبتي لكم في هذا الفيديو. المهم البنات غادي نكملوا مع امل، لان ولدي باسل تبارك الله ما مخلينيش نركز مع كوثر، كيضرب لي التليفون فيه الغير. ايوا المهم ها انتم معنا في طريق سيدي حرازم، ديري مسافة الامان مع مول الموتور. شوية ديال الكود، نقراو شوية ديال الكود عاوتاني كما تشوفوا هنايا البنات. ممنوع تعدي السرعة ديال 80. المهم البنات اللي غنديروا collaboration انا واختي امل، البنات اللي بغاو تا هما يدوزوا ال permis ومازال ما عندهمش الشجاعة والقوه، ديروا بحال اختكم امل. انا عطيتها الشجاعة ديروا مغامرة وعطيتها القوة وقلت لها شوفي حتى انت مالك ما ندناش. الله تعالى والصبر ديال الاخت ديالي، انا ما نكذبش على الله، ما نكذبش. الحمد لله. فضل الله تعالى هو الاول وفضل المجهودات ديالي سبحان الله العظيم. كلشي كيقول يسر ليها حتى هي، لانها دائما فرحاني ومسانداني ومدعماني وبارطاجياني، واخا عدد كبير كيهاجمها وكينتقدها، ولكن الله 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 ما غاديش لا يضيع اجر المحسنين. الحمد لله كلشي على وجه الله الحمد لله. البنات اللي كيقولوا حنا كنبغيو نبارطاجيو هاد السيدة، ولكن راه الهجوم كتجينا من جهة اخرى، والناس كيقولوا لنا، والناس شوفوا الناس خليو شوفوا البنات، خليو اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. انت ديري مهما انك كديري شي حويجه لوجه الله سبحانه وتعالى، واخا هي الانسان يقول لك هذيك السيدة راها دايرة ولا فاعله ولا كتسعى ولا كتصوب ولا كتدلل من راسها ولا، شوفي خلي كلشي لوجه الله تعالى، وربي ما غاديش شوفي واحد اخر واش بدا التجاوز، وربي ما غاديش يضيع لك هذاك داك الشيء اللي غادي ديري، لان الله سبحانه وتعالى ما كيضيعش ولو حبه من الخردل. ولا عرفتي شنو حبه ذره اللي ما كتبانش بالعين المجردة وما غاديش يضيعها لنا، فما بالك عاد الانسان يبقى كيهضر فيك وهذا. بالعكس والله العظيم انا كنفرح كنسمع الناس كيعاودوا عليا وكتبارطاجي اختها وكتصوب اختها وكتعاون اختها خليهم يقولوا اللي بغاو. واش انا ربي الحمد لله. غادي يعطيني على قد نيتي، وانا نبقى نديها في البشر، غنبقى ن partager من هنا حتى الصباح، واللي بغى يقول شي حاجة هذاك فمو. هادشي اللي كاين. صافي نقولها لك، نقولها شوفي اختي، راه شوفي ما ديهاش هاد الناس، لان الناس راه هذاك فمهم. درتي ال bien ال bien. عاوتاني اخوتي المشاهدين، ولا درتي راه ما ال mal. كاينش ال partage وما كاينش الدعم، هاد الوليدات ما غاديش يعيشوا عيشه زوينه، ما غاديش يتهناو من التحرشيش، وما غاديش يتهناو من ديك السكنة اللي كانوا ساكنين فيها. والله تعالى وفضل المشاهدين وفضل ال partage ديالكم، لان هاد الوليدات الوضعية تحسنت ديالهم. 100%، الحمد لله. الحمد لله. واخا مازال العراقيل ومازال محتاجين ال partage ديالكم اكثر ومحتاجين متطلبات كثيره، ولكن الحمد لله على حسب كي كانوا، وراه الحمد لله كاين تحسن 100%، اللهم لك الحمد. واخا كنسمعوا هضرات وكنسمعوا عده انتقادات. راه ضروري، انا قلت لك يا درتي ال bien يا درتي كوثر وابراهيم باش يعيشوا واحد الوضعية مستقره، وضعية ملائمه، غادي نديروا المستحيل، غادي ندير المستحيل، ما نكذبش على الله، لانهم محرومين من صحتهم، ما نزيدوش نحرموهم حتى من الجو الملائم ديال العيش الكريم، ما غاديش يلقاوه. صافي اختي، ت concentrer مع الطريق، خليني نهضر مع الناس انا. ت concentrer اختي مع الطريق، مع المواتر كانوا قبيلة كيزيكزاكيو. ت concentrer غير شوية باش تحطينا في شي بلاصة قريبه ما تبعديناش، وانا غادي نكمل مع الناس. بغات تقول لكم اختي شاده، اختي امال، هي انها الحمد لله الوضعية ديالها تحسنات بزاف، وما كرهاش انها تزيد تحسن بالفضل المجهودات ديالكم. راه غير بصمة ممكن تغير الكثير والكثير، راه ممكن هي بصمة من عندك وبصمه من الاخر ومن الاخر ومن الجيران ومن الاقارب ومن الاحباب ومن الناس الغربة اللي كتعرفوهم، ممكن انها تبدل الكثير. لان ممكن الفيديو يطيح في 100 الناس، 100 الناس يقدر 50 الناس قلبهم قاصح، و50 الاخرين واخا ما يساهموش ولكن غيعاودوا الناس اخرين، 50 اخرين اللي غيكون قلبهم رحيم. لان شوفوا الحمد لله، شوفوا بغيت نوريهم بعدا هادشي ديال سيدي حرازم. شوفوا ما شاء الله الدنيا كيفاش دايرة. بشوية عندك هاد الوليدات مساكن اللي غادية في الطريق، بشوية ال virage، virage خطير، الخط متصل، والدراري خاصنا نكونوا جد حذرين جد الحذر. المهم قلت لكم البنات زيدوا ساهموا مع هذه الاخت هذه، لان ما شاء الله راه مثال المراة المكافحه والمناضله. لان باش الانسان يكون في خوض هذه المعركة ديال ان عنده جوج وليدات من ذوي الاحتياجات الخاصة وهكاك مازال كيقاوم، والبعد على الاشياء الضروريه. راه البادية البنات راه ما كاينش، راه البادية راه ماشي بالهين وليس بالسهل. المهم البنات غنخليكم على خير وبخير باش نركز مع اختي فين نستاسيونيو ان شاء الله، ونتمنى نكون كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم وعطيتكم حتى انا واحد الطاقة ايجابية زوينه. وكتقول لكم امان. تهلاو في روحكم وساندوني على قبل كوثر ابراهيم وعلى وجه كوثر، bye bye. bye bye. سلامه. قالت لكم زيدوا ساندوها على قبل هاد الوليدات، والله لا يضيع اجر المحسنين. هذه هي خصال اليوم. السلام عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كيف ما كتشاهدوا اليوم راني مخرجه لاله كوثر تفوج وتبدل الروتين، وامين كذلك. اليوم نهار ديال كوثر وابراهيم حتى السيمانة الجاية ان شاء الله. اليوم بغينا نكبروا بكوثر وتخرج في هذا العيد هذا لانها ما خرجت شاي. وكي جات كوثر الخريجه ومشينا قيمنا كنعوموها في la piscine، واحد النهار داز غزال ما شاء الله، وتشمشت لاله كوثر، تشمشت من اليديات ولات حمراء وتشمشت. ودابا جينا نتغداو اخوتي المشاهدين، تغدينا لداخل ولكن دابا بغينا نعاودو الغدا الثاني. كوثر قالت خصها الغدا ديال الزنقه، خصها الغدا ديال الزنقه، شي حاجة تاكلها ديال الزنقة ماشي ديال الدار. يلاه. وانتم معنا. شومه. هي الغزال. ايوا المهم ها هو نهير بارد الحمد لله، بدا شوية الهوا كما كتشوفوا هي كتحرك. جالسين على واحد الخيمة غزاله، هاد الخيمة والله الا مخيمين الحمد لله، بحال هاد الخيمة هادي اللي قبلتنا احنا جالسين فيها. وهي لاله كوثر مشي خوتي. كوثر كي جاتك الخريجه حبيبي؟ عبري عبري يا كوثر. الصحة والراحه. ايوا عقوبه لكم حتى نتوما شي خريجة. ايوا اللي كيترجى شي حاجة ربي يحققها ليه، ودعوا معنا بالصبر. واخا راني عييت اخوتي المشاهدين، عييت مع كوثر ما جبتلاش الكروسه، ما صلحليش راكم عارفين الكروسه شوية تهرست لي الكروسه كتعذبني في هاد الطريق. ايوا درتها غير في ظهري، راني عظامي كيديروا هكا. ايوا كيديروا تك تك تك. ايوا حبيبه الله يعاونك، الله يعاونك ويكون معاك ويزيد. وهانتوما معانا تنتغداو. يزيدك صبر على صبر كما كتشوفوا. ابراهيم. اجواء غزاله. غنخرجوا حتى الغدا. برازو غزال. الغدا. ابراهيم غزال نخرجوا. سألت ماما ما الخبر، أين اختفى كل البشر؟ ترى سأبقى دون رفقة، ردت يا إنسان الشر، ردت يا إنسان الشر، ردت يا إنسان الشر. لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله. لما وجدت نصف قلبي سألت الغد ماذا يخبي، ما بعد العسر يسر والقيمة صفر. ردت يا إنسان الفاق، ردت يا إنسان الفاق، ردت يا إنسان الفاق، ردت يا إنسان الفاق. ولن ينسانا الله وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، سيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله. والآن أعين الأطفال على الكعبة وفي القلب سؤال، في بيت الله متى اللقاء؟ قلت ينسانا الداء، قلت ينسانا الداء. ولا ينسانا الله، ستحط قلوبا وجبال على أرضي شوقا وصلاة. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوبا وجبال على أرضي شوقا وصلاة. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، لا ينسانا الله. سألت ماما ما الخبر، أين اختفى كل